تخمي واش ديري العشاء، على بالي راكي طلعي وتهبطي. راني جبت لك خبز les sandwichs، يجي بزاف بنين وخفيف ويطيب في نص ساعة يكون واجد. وديري la farce اللي حبيتيها واللي تكون عندك في الدار وفرحي بها ولادك. نبداو على بركة الله. عندي كاس حليب دافي ونص كاس ماء دافي، نضيف له مغرف كبيرة خميره تاع الخبز ومغرف كبيرة سكر وخمس مغارف زيت، ونضيف كاس الاولاني تاع الفرينة ونخلط بالعقل كيما راكم تشوفوا. بعدها نضيف حبه بيض ونزيد نضيف الفرينة اللي قعدت لي. بعدها نضيف مغرف ملح ونزيد نطم بالفرينه حتى نطم العجينة تاعي. نحكم spatule نبدا نخلط، هذه تعوض لي العجين يجيني سهل وخفيف من الداخل. ندير شوية زيت في يدي ونطم العجينة تاعي ونخليها تخمر. نروح نوجد la farce تاعي. نحكم بصله صغيرة نقطعها مصوات صغار ونخليها تذوب. بعدها نضيف viande hachée، نطيبو مليح ونضيف له الملح وفلفل الكحل ونخليه يطيب. العجينة تاعي تكون خمرت لي، نروح نهبطها ونقطعها مصوات صغار ونديرهم خبيزات صغار. انا لهنا خرجت لي 7 خبزات صغار. انا كل خبزه نحلها ونقسمها على زوج. لهنا نخليها تخمر 10 دقائق برك. بعدها نحكم الحبة ونحلها كيما راكم تشوفوا، ندير على شكل دائري ونقسمها في الوسط كيما راكم تشوفوا ونحطها في السنيوه تاعي. بعدها نخليها تخمر تاني 10 دقائق وندير حبه بيض تاعي ونمسح بها من الفوق وندير جلجلان. انا ضفت الزيتون تاني من الفوق وانتم ديروا واش حبيتوا من الفوق. ونزيد نخليها 10 دقائق وندخلها للكوشه طيب على 180 درجه 20 دقيقة. بعدها ندير كريمة الجبن. نحكم كاس la crème fraîche ونضيف لها فرماج مكعبات و fromage râpé، انا درت شيدار وموتزاريلا، ونخليه يذوب بالعقل كيما راك تشوفوا حتى تتقال. ونروح نحكم ال viande hachée تاعي اللي كنت طيبته، نرميه من الفوق، نضيف البطاطا اللي كنت قليتها مكعبات ونخلطها مع بعضهم ونعمر بهم الخبز اللي كان طابلي ونبريسيه وتمتعوا لي بالبنه.